of the mean. اوكي دي كانت اول ايه معلومه عندنا. والثيرم المهم في الجزئيه دي هو السنترال ايه؟ سنترال ليفل ثيرم. الجزئيه الثانيه اللي اتكلمنا عليها اللي هي الذات انترفال. يعني لو انا عايزه اجيب انترفال فيها الايه؟ فيها المين بتاعي بتاع البوبيوليشن. فبالتالي ايه ده؟ قصه اسمها سيرفر. فاحنا من هنا هنبدا ايه محاضره النهارده. اوكي؟ والانترفال الثانيه اللي اتكلمنا عليها في الجزئيه دي هي التي انترفال. اوكي؟ فانا عندي نوعين من الانترفالز، الذات والتي انترفال. ملخص كده سريع للقصه دي اللي هم الثلاثه توبيك. من الثلاثه توبيكس دول عايزين نخرج بقى بالجزئيتين بقى او استخدمهم في حاجه اسمها الكونفيدنس انترفال، وعايزه استخدمها في حاجه اسمها الهايبوثيسيس تيست. اوكي؟ طبعا بناخد فكره عن الهايبوثيسيس تيست. دي تيست كتيره جدا، هناخد واحد ايه تايب واحد كده بس يدينا ايديا القصه دي بتتكلم بتقول ايه. اوكي؟ ومينلي كونفيدنس انترفال ده والهايبوثيسيس بيزد على المعلومات دي. طب ايه المعلومات دي مره ثانيه كده سريعا؟ انا هنا في الستاتستكس ببدا بالداتا، وبعدين بحاول اطلع بمعلومات عن ايه؟ عن البوبيوليشن. هي دي فكره الستاتستكس، ان انا مش قادر ادرس البوبيوليشن كلها لانها امبراكتيكال وفيري اكسبنسيف. فكل اللي بعمله اروح جايب سامبل من 30 ايه؟ اوبزرفيشن. كافي جدا لان الفيرما قالت لي كفايه قوي 30. اوكي؟ هجيب سامبل من 25 ل 30 وبعدين اخد السامبل واعمل ايه بقى؟ بنقول عليها ايه؟ انفير يعني ايه؟ استنتج او استخلص منها معلومات عن مين؟ عن البوبيوليشن اللي انا مش عارفها. فبالتالي البوبيوليشن بالنسبه لي هي البارامترز مين والستاندرد ديفيشن. ده اغلب وكمان طبعا الايه؟ والديستريبيوشن. يعني انا اعرف كمان الديستريبيوشن خير وخير. انما كميجرز المين والستاندرد ديفيشن والديستريبيوشن دول غير معلومين عندي، دول unknown. فانا I want to using الداتا. طبعا it's a sample data. عايزه انفير كلمه انفير جايه هنا، انفير معلومات عن البوبيوليشن. هي القصه كلها كده بس. خلاص يا؟ طيب هعمل ايه بقى في الراندوم سامبل دي؟ يبقى انا هبدا ان انا I'm given a random sample. كل اللي اقدر احسبه من الراندوم سامبل. طبعا كلمه راندوم دي تحتها قصه كبيره جدا. ازاي اجيبها راندوم؟ ازاي اجيبها unbiased؟ ده مالناش دعوه بيه. انا هعتبر ان انا معايا ايه؟ unbiased راندوم ايه؟ سامبل. اوكي؟ دي راندوم سامبل اقدر احسب لها المين بتاعها. دلوقتي ما بقاش البارامتر دول بسميهم ايه؟ بارامترز. يعني كنوتيشن دايما في الستاتستكس لما اقول كلمه بارامتر دي بتاعت البوبيوليشن، ده المين والسيجما اللي هي الاصليه. انما اللي انا عندي هنا المين اصبح راندوم ايه؟ سامبل مين. ده اسمه ايه؟ سامبل مين. فما اقولش عليه ميو بقى، ما اقدرش اقول عليه ميو، هو اكس بار. ليه؟ لان انا كل ما اجيب سامبل هيبقى معايا سيجما اكس اي على الاقل، فهجيب ايه؟ فهجيب مين؟ هرجع اجيب عينه ثانيه من نفس البوبيوليشن. لو اكيد لو جيت اجيب المين هيطلع ايه؟ مختلف. فهي الفكره في الستاتستكس انا عايزه اربط بقى بين these random variables. اوكي؟ لان ده بقى random variable. برضه عندي الستاندرد ديفيشن. في الحاله دي هسميه بقى بدل ما اسميه سيجما هسميه ايه بقى؟ هسميه اس. واحنا عارفين نحسب السامبل فاريانس ازاي؟ اللي هو الاس تربيع السامبل فاريانس كان عباره عن سيجما اكس اي ماينس المين السامبل مين بقى على ال ماينس 1 واجمع على ايه؟ واجمع الكلام. اوكي؟ هو نفس التعريفات في البارامترز بس بدل ما استخدم ديستريبيوشنز استخدمت ايه؟ داتا اكس اي وحسبت منها السامبل فاريانس. اوكي؟ طيب القصه الاولانيه بقى اللي هي السامبلنج ديستريبيوشن جه قال لي ايه؟ جه قال لي انا كل ما اجيب كل ما اخد راندوم سامبل اكس او اكس بار هلاقيها ايه؟ مختلفه. اخدت سامبل ثانيه لقيتها ايه؟ ديفرنت. انا ام تيكينج سامبلز من نفس البوبيوليشن وكل مره عماله تديني ايه؟ سامبل مين جديد. اكيد
يبقى بالتالي استنتجت ان those are ايه random variables. يبقى السامبل مين صح؟ is a random variable. طب what is the distribution بتاعه؟ السنترال ليميت ثيورم اداني معلومات مهمه جدا. جه قال لي ايه بقى؟ قال لي that sample mean x bar is normally distributed. ده طلع الديستريبيوشن بتاع السامبل مين اساسا a normal distribution. اوكي؟ طبعا approximately مفيش حاجه هنا exact. انا معايا داتا approximated by normal. المين بتاع السامبل مين is ايه؟ is نفس المين بتاع البوبيوليشن is the parameter ايه؟ مين is the mu صح؟ والفاريانس بتاعه هو standard deviation بتاع مين؟ البوبيوليشن بس divided by ايه؟ كذا خلاص كده؟ يبقى بالتالي ده very important information. السنترال ليميت دي قال لي المعلومات دي. يعني معناها ايه؟ معناها لو انت بادي من اي population يبقى any population for any distribution ملهاش علاقه بقى بالنورمال، اي distribution وانا جيت خدت سامبل وحسبت الاكس بار لازم الاقيها ايه؟ normally distributed. ده النورمال مش البوبيوليشن، النورمال بتاع مين؟ بتاع الاكس بار. وكمان مش بس نورمال، ده المين بتاعه حوالين الايه؟ حوالين البارامتر مين صح كده؟ والستاندرد ديفيشن هتبقى سيجما على ايه؟ على روت ان. ده يديني انديكيشن بايه بقى؟ لو انا خدت مثلا الان ب 25 يبقى لما اجي اقول لك الستاندرد ديفيشن كام؟ هتقول لي كام؟ سيجما على ايه؟ سيجما على 5. يبقى انا اي اكسبكت الستاندرد ديفيشن بتاع الايه؟ السامبل مين هيبقى ايه؟ مقسوم على 5 وهيبقى ايه؟ اصغر. يعني هتبقى ايه؟ اصغر من البوبيوليشن اساسا صح؟ لو انا خدت الآلة بتاعتي ب 100 يبقى انا بتكلم سيجما على ايه؟ سيجما على 10 صح؟ يبقى هيحصل ايه في النورمال ده؟ كل ما اكبر السامبل النورمال شكله هيبقى عامل ازاي؟ واحد هيبقى عامل لي كده هتبقى مور نارو احسن. ما كل ما تبقى نارو كل ما تبقى احسن. الديسيجن احسن، الدنيا متوزعه حوالين المين اكتر صح؟ فمعنى كده هيبقى المين بتاعي عامل السامبل مين كده اهو. يبقى كل ما اكبر يبقى في فايده برضه ضمنيه لتكبير الايه؟ لتكبير السامبل. انها بتعمل ايه في النورمال؟ بتخليني مور نارو. خلاص كده؟ يبقى كل ما اكبر السامبل انا هتوقع الانترفال الفتره اللي بدور عليها اصغر. فالديسيجن احسن. اوكي؟ That's it. يبقى what is this؟ ده اللي احنا سميناه ايه؟ sampling ايه؟ distribution of the sample mean اللي هو تعريف السامبل ليميت ايه؟ ثيورم. واضح؟ دي الجزء الاولاني. فيها اسئله هنا؟ يس. الايه؟ ده لو مسائل براكتيكال وعايزك تقارن القصه دي، انما ريل لايف براكتيكال لايف لا. اساسا ان انا هنا عامله اسامبشن. ايه الاسامبشن اللي انا عاملاها هنا؟ يعني انا دلوقتي بفترض ان هي هتبقى نورمال والمين حوالين المين، بس انا ده غير معلوم بالنسبه لي. ده هو غير معلوم. اوكي؟ علشان كده انا السامبلنج ثيوري لوحدها او السامبل ليميت ثيوري لوحدها مش كافيه. انا عايز بعد كده استخدم بقى المعلومات دي عشان اجيب فتره تحوي المين. ده اللي احنا هنقوله دلوقتي. ايه؟ خلاص لو معاك كل حاجه خلاص خير، يبقى انت عرفت كل حاجه، عارف دي متوزعه فين وعارف ده شكله ايه. بس انت ما عندكش معلومات. فالفرضيه الاولانيه هنمشي عليها اللي هي بقى الجزء اللي هي الذات انترفال دي. همسح بقى هنا. خلاص كده؟ زي ما هو قال كده، قال طب ما انا عارف المين وعارف السيجما وعمال اتكلم. ماشي ده كتير بتقول لي كده، بس لما اجي احل هما اوريدي مش معايا. اوكي؟ نيجي بقى للزد انترفال. لما كلمة زد انترفال معناها ايه بقى؟ معناها بدور على انترفال حوالين المين ده، فترة حوالين البوبيوليشن مين. اوكي؟
يبقى هجيب الرينج اللي انا هتوقع فيه المين بتاعي، اوكي، والفورمولا بتاعت الفراكشن. يبقى انا هبدا من فروم السنترال ليميت هنا وهعمل اسامبشن واحد هنا، هاسيوم ان السيجما هنا نو. ده اول نوع من المسائل اهو، ان انا هبتدي بالسنترال ليميت وعندي معلومه ان السيجما بتاعت البوبيوليشن معروفه، ده برضه نوت براكتيكال بس انا هاسيوم انها ايه؟ معروفه. اوكي؟ فبالتالي انا عندي اكس بار، ده اللي انا عندي بقى من السنترال ليميت هي نورمال يو وايه؟ سيجما على ايه؟ على روت ان. لو انا اعتبرت ده الستاندرد فاريشن بتاعي، الستاندرد ديفيشن. طب لما اجي اقول لك ده نورمال ديستريبيوشن تبقى بتعامل معاه ازاي؟ بترانسفورم النورمال ليه؟ بالذات فاكرين كده في الكونتينوس ديستريبيوشن، لاننا عارفين ان النورمال التعامل معاه صعب عشان الفانكشن صعبه، فبلجأ للتيبلز. كلمه تيبلز يعني عايزه احول لمين؟ لستاندرد نورمال ايه؟ راندوم فاليو. يبقى هحول للذات، والذات ده هو ستاندرد نورمال راندوم ايه؟ راندوم فاليبل اللي هو اكشولي نورمال بالمين بتاعه كام؟ هو ستاندرد نورمال حوالين الصفر صح؟ والستاندرد ديفيشن بتاعه كام؟ 1. فايه الترانسفورميشن ريليشن؟ ما فيش معلومات جديده، نفس الترانسفورم بتاعتنا اللي قبل كده. يبقى حاجه اول، يبقى بالتالي الذات بتاعتي هي اكس بار، لما اجي احول بقى زي ما حولنا قبل كده هي اكس بار ماينس كيو على، بس this time مش على البوبيوليشن مين، على مين بقى؟ على الستاندرد ديفيشن اصلا بتاع مين؟ بتاع السامبل مين صح؟ اللي هو سيجما بتاع الاكس بار، اوكي؟ والسيجما بتاعت الاكس بار انا عرفت ان السنترال ليميت هي مين بقى؟ يعني ده بتاع الاكس بار، ده بتاع الاكس بار، يبقى هي كيو وسيجما على روت. وات ايديا؟ انت بتستخدم نفس الفورميوليشن اهي، المين بتاع السامبل مين والستاندرد ديفيشن بتاع السامبل مين. السنترال ليميت قالت لي ان المين ده هو ميو نفسها، وان سيجما اكس بار هي ايه؟ هي سيجما على روت ان، صح كده؟ بس يبقى هي ده القصه كلها. طب نيجي نستعملها ازاي بقى في المسائل؟ حاجه اول انا عرفت خلاص ان انا ايه؟ سنترلايز حوالين الايه؟ حوالين الصفر، هحول بقى للزد. هبدا مسالتي عاده بالاكس بار، كل معلوماتي عنها طلعت منها الزد، هشتغل بقى بالتيبلز على مين؟ على الزد. النوتيشن بقى اللي هقولها دي اللي بنستخدمها عاده في الستاتستيك. حاجه اقول لك لو انا عايز الايه؟ لو انا عايز اطلع probability، مثلا هسمي البروبابيلتي تحت المنحنى ده هسميها ايه؟ هسميها الفا. خلينا ناحيه واحده دلوقتي وان سايدد كده، دي هنسميها وان سايدد ايه؟ او وان تيل ايه؟ ديستريبيوشن. فلو انا اعتبرت دي الفا، الفا كمعلومات كده هي هتعتبر ايه؟ المساحه تحت المنحنى ده هعتبرها هي كقيمه الفا. طب دي تعتبر ايه المساحه تحت المنحنى؟ probability of ايه؟ يبقى لو انا هكتبها بالكلام بقى هقول probability of من غير حسابات لسه، يبقى probability of من كام بقى؟ مفيش نص بقى. لو انا اعتبرت ده زد سب الفا، هسمي ده زد سب الفا، يعني هي الزد اللي عندها probability كام؟ الفا. يبقى بالتالي عباره عن ان الزد اكبر من ايه؟ زد سب الفا. دي النوتيشن اللي بنستعملها، اوكي؟ واضحه دلوقتي؟ يعني لو جيت قلت لك الالفا دي مثلا ب 0.45 مثلا، صح؟ دي معناها ايه؟ معناها ان البروبابيلتي ان الزد سب الفا بتساوي 0.05، صح كده؟ واللي قبل كده، يعني ايه اللي قبل كده؟ اللي هو تو ذا ليفت بقى، التو ذا ليفت ده هيبقى كام بقى؟ كل التو ذا ليفت ده. إذا دي ألفا يبقى كل المنحنى تحت الاريا تحت المنحنى بواحد، يبقى دي كلها كام؟ 1 ناقص ألفا، مش كده؟ يعني 0. كام؟ 0.95، أو بمعنى آخر 95%، أوكي؟ فبالتالي probability زد أكبر من زد سب ألفا هي 0.05، ومثلا probability of زد كام بقى؟ زد اصغر من زد الفا، يبقى هي دي كام بقى؟ هي دي 1 ناقص الفا اللي هي بكام؟ 0.95.
عادة بقى الالفا دي بقى الواحد ماينس الفا ده بسميه الكونفيدنس ليفل. يبقى مين الواحد ناقص الفا؟ ده الكونفيدنس ليفل بتاعي. حاجه اقول لك انا متاكد 95% ما اقدرش اقول 100% شور لان كل حاجه بيزد على سامبل واحده. I'm 95% شور ان البروبابيلتي بتاعت الايه؟ بتاعت الستاندرد راندوم فاريبل ده اكبر من زد سب الفا. اوكي؟ وابتدي اعمل حساباتي بيزد على كده. طيب لو انا مش عايز وان سايدد، عايز تو سايدد، يعني دي قال لي انا عايز الشورتست، عايز اصغر انترفال، شورتست انترفال، بحيث ان الناس طبعا انت خلي بالك ان لو ده زد، لو انت بتتكلم على اكس بار خلي بالك صح؟ اكس بار يبقى كأن الصفر ده هو مين؟ هو المين بتاعي، فلو انت جبت لي الانترفال في الزد تقدر تحولها لي على طول تجيب لي الانترفال في الايه؟ في الاكس. ده اللي احنا هنعمله لسه ما عملناهوش بس الايديا اهي خلاص كده. طيب لو انا عايز بقى تو سايدد وعايز اصغر انترفال، دي هنا الانترفال شكلها ايه؟ من ماينس ما لا نهايه لزائد الفا، النهايه الصغيره. لو انا جيت قلت لك هات لي انترفال حوالين المين اصغر حاجه ب 95% كونفيدنس ليفل، هتقول لي ايه بقى؟ ساعتها هعملها تو سايدد وحاجه هنا هعمل كده واقول انا عايز ده اللي هو 1 ناقص الفا يبقى 95% مش كده؟ فلو انا عايزه اسيمتريك بين الشمال واليمين اروح اعمل ايه بقى؟ ده يعتبر ايه بقى؟ المجموع بتاعهم الفا اكيد صح؟ يبقى لو انا وزعته على الاثنين يبقى هسميه ايه بقى؟ الفا على الاثنين والفا على الاثنين، هي الفكره كده. يبقى بالتالي ده هيبقى الفا على الاثنين وده هيبقى الفا على الاثنين. يعني ايه الفا على الاثنين؟ يعني البروبابيلتي تحت المنحنى من كام بقى؟ هسمي الحته دي ايه بقى؟ زد ايه بقى؟ سب الفا على الاثنين صح كده؟ ودي تعتبر برضه نفسها زد سب الفا على الاثنين بس بالاشاره ايه؟ باشاره سالب لانها قبل الصفر سالبه صح كده؟ يبقى بالتالي من ماينس يبقى الانترفال اللي انت جبتها لي حوالين الصفر جيت قلت لي ده الزد واقعه ما بين ماينس زد سب الفا على الاثنين لغايه زد سب الفا على الاثنين. دي probability اللي انا ضامن انها تساوي كام؟ 1 ناقص ايه؟ 1 ناقص الفا. يبقى ده probability دي هي اللي بتساوي 1 ناقص الفا. بص تاني كده حاول شوف فاهمها ولا لا. لو جيت قلت لك هات لي انترفال حوالين المين وسكت ب 95% confidence يبقى يا اما تجيبها لي كده which is not practical. ليه مش practical؟ لانها جايه من سالب ما لا نهايه ليه؟ بالذات سبعة. بس بعض المسائل ساعات بيهموا وان تيل، دي بنسميها وان تيل، ليها تيل واحد لان دول التيلز بتوع النورمال، ودي بنسميها ايه؟ تو تيل. اوكي؟ يبقى على حسب السؤال على حسب المسألة هتبقى مسألتي يا اما وان تيل يا اما هتبقى ايه؟ تو تيل. خلاص كده؟ ستيل ما قلناش هنحسب ازاي، احنا شرحنا الفكرة. معايا لسه ما شرحناش ازاي هنحسب. لما الفكرة واضحة. طيب تعالى بقى نعمل بقى الحسابات بتاعتنا. همسح كده هطلع لي حاجة هنا. ادي دول معانا. تاني نفس هي كلها في الاخر بتتمحور على وان فورمولا ومعلومه واحده بتاعت السنترال ليميت ثيورم. فهرجع لنفس هرجع بلف حوالين نفسي تاني، ارجع اقول لك طب ما انا عندي الزد، ما انا عندي الاكس بار نورمالي ديستريبيوتد للبوبيوليشن مين وسيجما على روت ال، وبالتالي الزد هي اكس بار ماينس ميو على سيجما على روت ال. دي كلها معلومات من السنترال ليميت ثيورم. هاسيوم ان السيجما هنا از يبقى هتبقى الزد دي is the standard ايه؟ standard normal random variable. يبقى ده النورمال فاريبل اللي انا عارفه فعلا. اوكي؟ طيب الخطوه اللي بعدها بقى عايزه احسب بقى. اوكي؟ يبقى عايزه اقول ان انا عايزه probability، عايزه ابقى اشوف assert with probability. الكلام اللي احنا قلناه على الجراف 1 minus alpha
1 minus alpha ان that such that يبقى ان الاكس بار او ان الزد وقع ما بين يبقى minus z alpha على الاثنين sub alpha على الاثنين وزد sub alpha على الاثنين. كلنا فاهمين الحته دي صح؟ التسميه المسميات ده بسميه confidence ايه؟ confidence level او سي ان اختصارا، وانا بحاول ادور فاين الكونفدنس انترفال. انا بحاول ادور على الكونفدنس انترفال بيز على ايه؟ بيز على this confidence level. وكل confidence level هيبقى ليه confidence interval مختلفه. مفيش اي حاجه جديده، كل اللي هعمله على شويه ذات كده عشان انا عايزه احول المساله. انا بدور على انترفال على مين؟ على الاكس بار. فكل الفكره هحل this inequality for ايه؟ for x بار. صح يا جماعه؟ يبقى هشيل الذات اللي هنا احط بدلها ايه؟ x بار ماينس ميو على سيجما على روت n اصغر من z سب الفا على 2 وهنا ماينس z سب الفا على 2. هحل الاكس بار يبقى الاكس بار اصغر من كام؟ ميو زائد ايه؟ z سب الفا على 2 في سيجما على روت n وهنا ميو ماينس z الفا على 2 في سيجما على روت n. That's it. دي القصه الكبيره اللي بيقعدوا يتكلموا عليها ويقول لك انا 95% confident ان السامبل مين واقع في الحته دي. اوكي؟ طيب لو انا ما معيش كمان اليو يبقى انا بيهمني المارجنال ايرور. يبقى هعرف حاجه اسمها المارجنال ايرور او الايرور استيميت ايرور. يبقى هعرف الماكسيمم ايرور of estimate. طبعا estimate of mean of the population ايه؟ of the population mean. ايه اكبر ايرور في الاستيميشن هنا؟ يعني لما اجي اقول لك انا اهي مسالتي اهي حولتها الى اكس بار، يعني بقيت هنا معايا اكس بار حوالين المين وانا عارف ان الانترفال دي بقت كام بقى؟ اكس بار ماينس ميو، مش كده؟ الفرق بين اكس بار ماينس ميو هي زد الفا على الاثنين في سيجما على روت ان، مش كده؟ اكس بار ماينس الميو هتبقى بالشكل ده، والناحيه الثانيه برضه هتبقى. طبعا انت ما تعرفش انت المين بتاعك في مكان ما هنا وات ايفر الكومبينيشن شكلها ايه، انما انت معاك الاكس بار. نبص عليها تاني كده معلش. انا المين ما اعرفش فين، فانا مبدئيا معايا ايه؟ معايا الاكس بار وانا ما اعرفش الاكزاكت مين فين، بس اللي اعرفه الانترفال حوالين الايه؟ الانترفال حوالين الاكس بار دي. يبقى اكس بار مبدئيا بتوين مين ميو زائد سيجما على روت ان في الزد سب الفا، وهنا ده من الناحيه الثانيه بالايه؟ ميو ماينس زد سب الفا على 2 في سيجما على روت. هسمي ده المارجنال ايرور اكس اي. يبقى الاي بتاعتي هي الابسوليوت فاليو بتاع الفرق بين السامبل مين والايه؟ والبوبيوليشن مين، اكس بار ماينس ميو، اللي هي برضه نفس الفورمولا دي. يبقى اكس بار ماينس ميو ده ابسوليوت فاليو على الايه؟ سيجما على ايه؟ روت ان سيجما على روت ان في زد سب الفا. يبقى سيجما على روت ان تايمز زد سب الفا. فانا لو ما معيش المين، وده طبيعي ان انا لو معايا المين ما كنتش عملت القصص دي كلها. يبقى بيهمني مين بقى في الحاله دي؟ اكبر ايرور حصل لي لما اخدت this sample mean as ايه؟ لما اخدت اكس بار دي as my sample mean. ايه الايرور بتاعي بيز على ايه؟ ايه البارامترز هنا بقى؟ لو خدت بالك عندك كام بارامتر؟ تعتمد على ايه؟ تعتمد على الان اللي هي الايه؟ السامبل سايز. كل ما تكبر السامبل سايز كل ما الايرور ده يحصل له ايه؟ ده الان اهي في المقام. كل ما تكبر الايرور كل ما الايرور ده يقل. يبقى بالتالي تعتمد على السامبل سايز.
تعتمد على حاجه ثانيه، على السيجما اللي هي ستاندرد ديفيشن بتاعت البوبيوليشن نفسها. لو البوبيوليشن نفسها اساسا الستاندرد ديفيشن بتاعها كبير، فانا اتوقع الايرور كمان يبقى ايه؟ يبقى كمان كبير، صح؟ تعتمد على المعلومه الثالثه زد سب الفا على الاثنين. زد سب الفا على الاثنين بنفسها تعتمد اساسا على مين؟ على الالفا كرقم، لان كل ما اغير الالفا كل ما اجيب ايه؟ زد ثانيه، صح؟ فالالفا ده بنسميه significant level، ده اسمه significant level. اوكي؟ طبعا كل ما الالفا تبقى ايه؟ كل ما الالفا دي تبقى صغيره كل ما الدنيا عندي تبقى ايه؟ تبقى احسن. كل ما صغر الالفا كل ما الايرور ايه؟ كل ما الزد ايه؟ المفروض تصغر، مش كده؟ هنشوف بقى في المسائل في الارقام وبعدين يبقى ذكرت الايرور بتاعي. يبقى انا لو معايا اي واحده من الثلاثه دول، لو معايا سيجما، معايا زد سب الفا، او بمعنى اخر الالفا والسامبل سايز بتاعها 1 2 3 وده 4، يبقى في علاقه بين 4 نوتيشنز. فلو انا عندي مساله لازم يكون مديني ايه؟ 3 منهم وانا اجيب الرابع. يا اما يجي يقول لي ايه هو الماكسيمم، لو انا عايزه الماكسيمم ايرور يكون كذا، طب اخد سايز قد ايه؟ خلاص هي دي الفورمولا، هحل الفورمولا دي فور ان. لو جه قال لي انا معايا الان والالفا والسيجما، يبقى الايرور بكام؟ خلاص هعوض في الفورمولا. يبقى في الاخر هي كل المسائل دي كلها تقع في نطاق الايه؟ الفورمولا دي. خلاص كده يا جماعه؟ بس ابقى فاهم الكلام وفاهم تعريف كل بارامتر فيه. يبقى لما يجي يديني الالفا ابقى فاهم ان ده significant level. لو اداني الواحد ماينس الفا يبقى احسب منه ليه؟ الالفا. يعني لو اداني 95% هقول له يبقى الالفا بكام؟ 0.05. لو هي 2 تاني يبقى 0.05 على الاثنين. يعني هنا بالنسبه للمساله دي لو ده 0.05 على الاثنين يبقى الالفا بتاعتي بكام؟ 0.025. اخلي بالي بس من الايه؟ حسابات ومفهوم كل بارامتر فيه. ذاتس ات. نحل بقى مثال على الجزء ده ويبقى فاضل لنا بعد كده ايه؟ الكونسبت الثالث ده، عايز اجيب الكونفدنس انترفال مع التي ديستريبيوشن بعدها. هي نفس الكلام بس هنغير حاجه بسيطه. بص تاني كده في اي اسئله؟ مش كده المسائل طويله بقى هضطر اكتبها. use the mean of a random sample. مش عايزه
البوبيليشن ايه؟ مين. يبقى انا I want to estimate المين بتاع وات ايفر بقى التجربه اللي انا بعملها. يبقى ايه المعلومه اللي عندي؟ اول حاجه ان العلم بتاعتي كام؟ 150. وعايز اعمل assumption للبوبيليشن ايه؟ للبوبيليشن ايه؟ طيب ليه قال لي؟ from experience. يبقى بالتالي هنا كلمه from experience دي تفهمني بقى حاجه مهمه برضه. ان دي مش ستاندرد ديفيشن بتاعت السامبل، ده دي ستاندرد ديفيشن بتاعت مين؟ البوبيوليشن. لازم افهم من الكلام صح. هو ما جاش قال لي الراندوم سامبل اوف سايز 150 اند ستاندرد ديفيشن كذا، لا ده قال لي من خبرته في المصنع على مدى السنين بقى يقدر يستمت ان الستاندرد ديفيشن ب 6.2. يبقى لما اجي اكتب 6.2 دي سيجما بتاعت البوبيوليشن، ده البارامتر. يبقى ده 6.2. اوكي؟ طب what can we assert the probability 99% about the maximum error؟ يبقى 99% يبقى هو مديني هنا ايه؟ الكونفدنس ايه؟ الكونفدنس ليفل اللي هو انا مسميه ايه؟ 1 minus alpha يبقى 0.99. يبقى على طول استنتج that my alpha is ايه؟ is 0.01. طيب انا عايز maximum error مش كده؟ of this estimation. يبقى انا هستخدم الايه؟ هستخدم التو تيل دي. دايما بستخدم التو تيل unless صراحة قايل لي find the probability x اكبر من كذا. اوكي؟ انا عايز ايرور، يبقى الايرور بستخدم دايما التو تيل. اوكي؟ يبقى بالتالي السيجنفيكانت ليفل هنا هيبقى الفا على ايه؟ الفا على 2. صح كده؟ ماشي ستيب باي ستيب اهو. يبقى 0.01 على الاثنين يبقى بكام؟ 0.005. صح الكلام ده؟ طيب 0.005 هاخدها زي ما هي، هروح على فين بقى؟ انا بدور على ايه؟ لما انا معايا ده على طول اجيب منها ايه زي ما اتفقنا؟ لو معايا الفا على طول اجيب ايه؟ رايحه بوث ويز. اقدر اجيب ايه؟ السنس اوف الفا على 2. يبقى اللي اقدر على طول اروح على التيبلز، اروح اقول له هات لي زد سب الفا على 2 من التيبلز عند البروبابيلتي كام؟ هروح على التيبل. طبعا كلنا المفروض نعرف ده بتاع التيبل. اروح على التيبل الاريا 0.005 ولا هاخد انهي اريا بعد ذس تايم؟ هاخد انهي اريا؟ انا هروح على التيبل هحط 0.005 ولا هحط ايه؟ نص ناقص. سامع حد بيقول نص دي؟ يبقى نص ناقص. ليه نص ناقص؟ لأن التيبل بتاعت احنا سميناها فاي اوف زد لو تفتكروا. اوكي؟ هي كانت الكيوميلاتيف بس من صفر إلى ايه؟ من صفر لزد. كانت بتديني الاريا دي. صح كده؟ يبقى التيبل هتديني ذيس اريا، بس انا معايا ذيس اريا، انا معايا الفا على الاثنين دي. يبقى زد سب الفا على الاثنين هي برضه هي نفسها زد سب الفا على الاثنين، صح؟ بس ساعتها هو ايه بقى؟ هروح على التيبل اجيب فاي عند الايه بقى؟ الانفرس بقى. هروح على المساله هجيب الايه؟ الانفرس النورمال، اسميها كده الانفرس نورمال، ان انا اديله ايه؟ نص ناقص ايه؟ 0.005. يعني هديله 0. كام ده؟ 4 ايه؟ كده ولا ايه؟ 0.495. فاهمينها؟ روح بقى على التيبل طلع لي زد الفا، زد سب الفا على الاثنين هتطلع. انا كل ده جوه الانفرس صح؟ يبقى هتطلع لي كام بقى؟ شوف من المسألة بقى. يبقى طلعت لي من التيبل 2.575. مين 2.575 دي تاني؟ لو انا حبيت ابص لها على التيبل على الجراف قصدي هتبقى هي ايه؟ هي النقطة دي. يبقى ده 2.575 وده minus 2.575. ايه الانترفال دي بقى؟ تعتبر ايه بقى؟ تعتبر الانترفال اللي فيها confidence level 99% ان المين بتاع البوبوليشن هيبقى واقع فين؟ في الحته دي. That's it. هو مش عايز بقى الانترفال، هو عايز الماكسيمم ايرور.
يبقى هروح على الفورمولا بتاعتي دي اعوض بقى بالمعلومات اللي عندي كلها. انا دلوقتي معايا ايه؟ معايا السيجما، معايا الان، معايا زد سب الفا على الاثنين، يبقى قدرت احسب الايرور. اوكي؟ يبقى ماي ايرور از ايكوال تو بقى كام بقى؟ سيجما اللي هي 6.2 على جذر الان اللي هي جذر 150 في 2.57. هيطلع هنا كام بقى؟ 1.3. انت اشتغلت على الزد بس كل ده ينطبق على مين؟ على الاكس. يبقى اكس بار ماينس ميو، اكس بار ماينس الميو هي اللي بتساوي كام؟ هي اللي بتساوي 1.3. اوكي؟ يعني لو انت عندك معلومه السامبل مين بكذا، يبقى انت تقدر عارف ان انت تقدر تتحرك حواليه بكام؟ بماينس 1.3 الى بلس 1.3، صح؟ من قبلها وبعدها. got the idea؟ طب ناخد الفكره الثانيه عشان الوقت. عندك امثله ثانيه على السلايدز تقدر تبص فيها، ولو في اسئله بنعملها بقى اونلاين. نتكلم بقى على الكونسيبت الثالث ده، التي انترفال. قول تاني السؤال بصوتك. الحسبه دي احسبها لي كده، اتاكد لي برضه من الانسر. صح كده ولا غلط؟